السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نقدم لكم الحرشه. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير، هنايا عندي 500 غرام ديال السميده رقيقه يعني فينو. عندي هنايا معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه. عندي هنايا شويه ديال الزعتر، تقريبا واحد المعلقه صغيره. معلقه كبيره عامره ديال الزبده تكون بحراره المطبخ. عندي هنا شويه ديال الزيتون مقطع قطع رقيقه. عندي هنا معلقه ديال سنيده صغيره، معلقه صغيره ما عامرش الملحه، خماره وحده الحلوه، الحليب على حساب الخليط ديال الحرشه ديال السميده. عندي هنا تقريبا ربع كاس ديال الزيت. وبالنسبه اللي ما كيتوفرش على الحليب يمكن له يعوضها بالماء، حيت انا عندي الحليب متوفر قلت نديرها بالحليب. ما كانش الحليب يمكن لكم ديروا في عوض الحليب الماء. نبداو على بركه الله. صافي كنديروا هنايا داك ربع الكاس ديال الزيت، كنضيفوا عليه هذيك المعلقه ديال الزبده ومعلقه صغيره ديال الملحه، خماره وحده ديال الحلوه، عندي هنايا واحد المعلقه صغيره ما عمرش ديال الملحه، عندي هنايا معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه. صافي كنبدا ندخل هذا الخليط في هذه السميده حتى كنردها مرمله. عاد صافي كنبدا ندخل داك الزبده وداك العناصر كامله في الفينو ديالنا. يعني كل واحد كيقول، كاين اللي كيقول الفينو، كاين اللي كيقول السميده الرقيقه. انا مستعمله هنا كنقول الفينو. صافي كندخلها مزيان حتى كنحس بان داك الزبده والزيت والعناصر كامله دخلت ليا في السميده ديالي. صافي كنضيف هنا هذيك المعلقه ديال الزعتر. صافي كندخلها دابا غنبقى ندير الحليب شويه بشويه. صافي انا داك الكاس الحليب نتوما كتبان لكم باقي خصني نزيد الحليب. غنزيد شويه ديال الحليب حيت هي شويه تكون جاريه، تنخليها واحد شويه تشد راسها، غير واحد شويه على ما ندير المقله تسخن. صافي كنبدا نطيب فيها. صافي هانتوما كتلاحظوا كتجي شويه مطلوقه. دابا غنضيف داك الزيتون ما بغيتش نضيفو في الاول باش الخليط ديالنا ما يوليناش كحل، نفتو هو الاخر. راكم عارفين الزيتون بانه كحل يرخي لنا داك ديالو في العجين ديالنا. غنزيد واحد شويه. صافي وغندوز دابا نسخن المقله ديالي، المقله ثقيله. على ما نسخن نحس بان المقله ديالي سخنه، صافي ديك الساعه تنبدا نطيب فيها. من بعد ما دات المقله ديالي تسخن غنشيل هنا. لا عندكم هذا الاطار يمكن لكم تستعملوه، ما عندكمش ماشي مشكل. صافي غنحط واحد شويه، تحاول انكم تكوروه على هذا الشكل. ندير له شويه ديال الفينو. صافي نجي هنا ندير شويه ديال الفينو باش ما تلصقش لينا. صافي نحطوها بهذا الشكل. نتوما كتلاحظوا معايا اللي ما كيتوفرش عنده نوريكم نيت وحده بلا داك المول. كنكون مزيان.
وتقادو كاع بلايص باش ما تجيكمش حدا طالعه زعما الجنب طالع وجنب صافي. هاد التشققات تحاولوا كتشدوهم بصبعكم تقادوهم باش ما يبينوش. كنبقاو البنات بعد ما خليتهم كيطيبوا، يمكن لكم بغيتو ديروها وحده كبيره، يمكن لكم ديروها، انا بغيت ندير لهم على هذا الشكل انفراديين صغار. كيجيو البنات لذاذ وديك الريحه طالعه ديال الزعتر والزيتون، ريحتها طالعه مزيونه ريحتها. هما البنات الحريشات ديالنا من بعد ما طابوا نتوما كتلاحظوا كيجيو على هذا الشكل. كنتمنى هاد الوصفه نجربوها وصدق لكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. وشكرا كل اخت دخلات عندي القناه ديالي وشاركت معايا، وكنتمنى التوفيق للجميع